المرجو الانضمام إلى القناة بالضغط على رابط الاشتراك الأحمر الموجود أسفل الفيديو والضغط على الجرس للتوصل بجديد فيديوهاتنا فور نزولها، ولا تنسوا الضغط على زر إعجاب أو جيم لدعم القناة. السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. الفيديو ديال اليوم هو وصفه طبيعيه لترطيب الشعر. هذه ثالث وصفه طبيعيه لترطيب الشعر كنحط لكم في القناه. علاش؟ حيت انا شخصيا كنستعمل وصفات طبيعيه لترطيب الشعر بزاف. هذه تقريبا اكثر من عام باش خديت واحد القرار انني ما نبقاش نهائيا نستعمل لا سوشوار لا اي حاجه ديال الحراره للشعر ديالي، ولا حتى الكيراتين ولا حتى لي برودوي شيميك للشعر ديالي. كنا كنعرفوا ان هذا الشيء في الاول كيرطب لينا الشعر ديالنا، ولكن في الاخر كيولي الشعر ديالنا اكفس من ما كان في الاول. دونك انا كنت قررت بانني غادي نتجه فقط الوصفات الطبيعيه، وانني غادي نبقى نرطب الشعر ديالي فقط بالوصفات الطبيعيه. الحمد لله شعري تبدل 180 درجه، يعني واحد التغيير اللي ملحوظ بزاف. الوصفات الطبيعيه حتى هما البنات كيرطبوا الشعر، يعني كنصح اي بنت انكم تبقاو تتجهوا بحال هكا وصفات اللي كتكونوا نتوما عارفين اشنو دايرين فيهم، اللي كيرطبوا لكم الشعر ديالكم وفي نفس الوقت يعني كيغديوه لكم، كيعطيكم هذيك الرطوبيه في الاول، ومن بعد ما كيوقع لكم الشعر ديالكم والو، يعني ما كيتحرق لكم، ما كيتقصف، ما كيوقع ليه والو. الوصفه ديال اليوم حتى هي وصفه مضمونه وناجحه، جربتها شخصيا على الشعر ديالي وشفت النتيجه. جربتها ماشي مره ماشي جوج، عاد باش حطيت لكم الفيديو ديال اليوم حتى تاكدت 100% من النتائج اللي كتعطي. اللي زوين في هذه الوصفه اولا هي وصفه اللي سهله، يعني سهل انكم تصاوبوها وديروها للشعر ديالكم. ثانيا وصفه بمكون واحد، وهذا المكون كاين في اي عطار، يعني تقدر اي بنت تمشي تشريه ودير هذه الوصفه. ثالثا هي من غير انها كترطب الشعر كتغدي حتى الشعر، يعني يمكن لكم تستعملوها لترطيب الشعر، وفي نفس الوقت البنات اللي كيعانيو من تساقط الشعر راها كتعالج حتى هذا المشكل ديال تساقط الشعر. وخامسا ما كتخلي حتى شي ريحه على الشعر، يعني فاش كديروها كتغسلوا الشعر ديالكم ما كتخلي لكم حتى شي ريحه على الشعر ديالكم. وسادسا كترطب الشعر مزيان البنات، يعني الا كنتو باغيين ترطبوا الشعر ديالكم كنصحكم بانكم تستعملوا هذه الوصفه. وباش ما نطولش عليكم ندوزو دابا المكونات. المكون الاساسي في هذه الوصفه هو هذا، هو زريع الكتان اولا بذور الكتان باللغه العربيه، يعني واحد المكون اللي متواجد في اي بلاصه، لا في المغرب لا في اي بلاصه. انا قربت لكم باش تشوفوا. وغادي نحتاجوا للماء. بالنسبه للكميه كل بنت غادي تستعمل الكميه على حسب الطول والكثافه ديال الشعر ديالها. انا غادي نستعمل كاس من بذور الكتان تقريبا 150 غرام. كما شفتوا هنايا عمرت الكاس كامل ببذور الكتان، يعني تقريبا كما قلت لكم 150 غرام. غادي نستعمل معاه 2 كيسان ديال الماء، يعني هذيك الكميه اللي درتو نتوما ديال بذور الكتان كديروا الضعف ديالها ديال الماء. الا استعملتوا كاس كديروا 2 كيسان ديال الماء، الا استعملتوا مثلا جبانيه ديال زريع الكتان كديروا مع 2 جبانيات ديال الماء، يعني دائما كديروا الضعف ديال الكميه. دابا غادي ندوزو باش غادي نطيبوه، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي طيبوه. الطريقه ديال التحضير ديال هذه الوصفه، كناخذوا شي كاسرونه وكنحطوها على نار اللي كتكون هاديه، وكنكبوا عليها هذوك 2 كيسان ديال الماء. ومن بعد كنضيفوا زريع الكتان اولا بذور الكتان. كنضيفوا هنايا زريع الكتان مع التحريك المستمر، يعني فاش كنحطوا هاد الخليط هذا على النار اللي كتكون هادئه كنبقاو مره كنخلطوا فيه. المده اللي غيبقى هذا الخليط هذا فوق هاد النار المده من 5 دقائق حتى ل 7 دقائق اولا 8 دقائق، يعني حتى كيبدا يغلى وكتطلع لينا بحال هاد الرغوه هذه، هاد البيضاء هذه، وكيبدا هذاك الماء اللي ضفنا على بذور الكتان كيبدا يختر وكيولي لينا على الشكل جالي. كما لاحظتوا البنات هنايا الماء راه بدا كيتقل لينا وطلق هاد الكسكوشه اولا هاد الرغوه هذه البيضاء. انا غادي نزيد غير واحد شويه، مازال يزيد غير يتقال شويه الماء وغادي نطفيو عليه، يعني ما تخليوش عاوتاني واحد المده اللي كبيره اللي حتى كيولي هاد الماء ثقيل بزاف، حيت فاش كيولي ثقيل بزاف غادي يجيكم صعيب شويه في الاستعمال، يعني غير يتقال غير واحد شويه صافي وطفيو عليه. هنايا وصلت لهذيك المرحله اللي بغيت،
كما بان لكم هنايا راه الماء تقل بزاف ولا على شكل واحد الجل ابيض كما كتشوفوا. صافي هنا غادي نطفي عليه العافيه وغادي ندوزو للمرحله الثانيه. المرحله الثانيه كناخذوا شي توب اللي كيكون نقي بحال هذا. انا هذا مخصصه غير الوصفات، يعني ما كنديروا حتى شي حاجه اخرى. كنديروا فيه هذاك الخليط ديال زريع الكتان وكنعصروه مزيان وكنستخرجوا منه هذاك الجل اللي غادي نستعملوه في الوصفه. هي الطريقه البنات، يعني كديروا هذاك الزيف اولا المنديل فوق شي جبانيه اولا فوق شي اناء، ومن بعد كتخويو هذاك الخليط ديال زريعه الكتان. من بعد كنبداو نعصروا فيه بهذه الطريقه حتى كيخرج لينا هذا لو جل كما كيبان لكم هنا في الكاميرا. هذا الجل هذا هو اللي حنايا غادي نستعملو في هذه الوصفه هذه. غادي نستمر انا هكا في العصير حتى غادي نخرج كاع هذوك الجل اللي كاين في زريع الكتان. من بعد غادي نرجع باش نوريكم الوصفه النهائيه. اي فوالا البنات، هذا هو لو جل اللي استخرجنا من زريع الكتان اولا بذور الكتان. كما كيبان لكم هنايا واحد الجل اللي كيجي بحال هكا لزج يعني ثقيل، هو اللي كنستعملوه في ترطيب الشعر ديالنا. البنات الا جاكم صعيب انكم تعصروا هذيك الكميه كامله في دقه واحده وتستخرجوا منها هذا لو جل هذا، يعني قسموها على جوج، عصروا النصف ديالها ومن بعد عاود رجعوا حيدوا هذاك من الزيف وديروا الكميه الاخرى وعصروها حتى هي. بالنسبه للو جل خاصو يستعمل يكون على الاقل دافي، يعني ما يكونش بارد، حيت هو قد ما خليتوه حتى برد يعني كتزاد الكثافه ديالو وكيولي قاصح بزاف. يعني نتوما هاد الوصفه غتحضروها حتى لهاديك اللحظه اللي غتكونوا باغيين تحطوها على الشعر ديالكم. الا تقال لكم البنات هاد لو جل هذا زيدوا عليه غير واحد الكميه ديال الماء اللي كيكون ساخن بزاف وخلطوا صافي وراه غادي يخفف ويرجع لكم بحال هكا. بالنسبه ليا انا شعري قصير، يعني هاد الكميه هذه راها كافيه، يعني كما قلت لكم 150 غرام ديال بذور الكتان. الا كان البنات الشعر ديالكم كتير بزاف يعني زيدوا الكميه، يعني ديروا 250 غرام اولا 350 غرام على حسب الطول والكثافه ديال الشعر ديالكم. كما قلت لكم ديال الاستعمال ديال هذه الوصفه هي نفس الطريقه ديال الاستعمال ديال الوصفات الاخرى. يعني كتاخذوا الشعر ديالكم كتقسموه الى خصالات، كتاخذوا خصله من الشعر ديالكم كتحطوا عليها واحد الكميه من هذا لو جل وكتبقاو كتجبدوا في الشعر ديالكم. ركزوا مزيان على هذاك البلايص اللي كيكون فيها بحال التدرجات، ركزوا مزيان على الاطراف حيت هي اللي كتكون ناشفه بزاف وكتكون الشعره فيها يعني واقفه. كديروا هاد لو جل هذا على الطول ديال الشعره كامله. من بعد فاش كتكملوا كتخليو هذيك الخصله وكتمشيو لخصله اخرى حتى كتكملوا الشعر ديالكم كامل. من بعد كتجمعوه وكتخليو هاد لو جل هذا في الشعر لمده من 2 الى 3 سوايع. هذه بالنسبه الا كنتو باغيين ترطبوا الشعر ديالكم. الا كنتو باغيين تغديو الشعر ديالكم يعني كديروا هاد الوصفه هذه على الطول ديال الشعر وفي نفس الوقت يعني كتوصلوا هاد الوصفه هذه حتى الفروه ديال الشعر. يعني ضروري هاد الفروه هاد الوصفه هذه ما توصل للفروه ديال الشعر باش كيتغدى منها الشعر مزيان ويتعالج لكم ان شاء الله مشكل ديال تساقط الشعر. من بعد البنات ما كتكملوا 2 او 3 سوايع على حسب نتوما كتغسلوا الشعر ديالكم. فاش كتكونوا كتغسلوا فيه فاش كتقيسوا الشعر ديالكم كتلاحظوا بانه رطاب، يعني تحت الدوش كتلاحظوا ان الشعر ديالكم رطاب، يعني بحال دايرين شي بلسم اولا دي ميلوغ على الشعر ديالكم. من بعد كتغسلوا شعركم عادي بالشامبوان اللي مولفين كتستعملوه، ومن بعد كتلاحظوا النتيجه ان الشعر ديالكم كيولي رطب. واحد النتيجه اللي ملحوظه، يعني كتبان النتيجه على الشعر ديالكم ومن الاستعمال الاول. صراحه وصفه اللي زوينه بزاف البنات، كنصح اي بنت باغا ترطب الشعر ديالها انها تستعمل هذه الوصفه. هذه الوصفه هذه صالحه للشعر المجعد والشعر الخشن، للشعر الجاف، يعني كاع المشاكل هادو ديال هذا الشعر الا درتو هذه الوصفه هذه راه غادي تفيدكم بزاف. نتمنى البنات يكون عجبكم الفيديو ونكون ما طولش عليكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، والبنات اللي اول مره كيتفرجوا في القناه ديالي ضغطوا على زر صابوني اللي كاين تحت الفيديو، هكا غادي تشتركوا في القناه وغادي توصلوا بالفيديوهات جديده. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. تهلاو في راسكم والسلام عليكم.